السلام كبيدات، كيف راكم دايرين؟ اليوم جيت باش نشارك معكم واحد طويجين د الفول. هنا انا راني قشرت الفول بالي، وهاد الفول الرقيق كيعجبني انا يبقى بالقشور ديالو، كنقطع طريفات كما كتشوفوا. خلطته مع الفول اللي غليظ بالي البنات. كاين هنا عندنا واحد الطاجين هنا خاوي مطيبين فيهم عاودين حتى ولا كتلقى البنه. كاين الكمون والحمراء والملح، كمون pardon ملح، الكمون والحمراء بالي. هنا مطيشه عندنا محكوكه، واحد جوج حبات صغار ولا حبه كبيرة كما قلت لكم. الفول اللي كنت قشرته ونقيته على الطريقة ديالي. بالنسبة للمطيش انا كنخدم بهادي، ولكن لا شفتو يعني طويجين يعني بغيتوه يختار كنزيد شي شوية من الكرتون. هنا القزبر والمعدنوس اللي déjà كنت صورت معكم كيفاش كنوجدو. كاين الزيت راه نتوما عارفينه. عندي واحد الطريف ديال الحامض بالي البنات. غندوز على بركة الله، كنحط هاد الفول هنا. سمحوا لي راه كنصور معكم بيد وحده. حطيت الفول، كنزيد مطيش بالي البنات. كنزيد الملح والكمون والحمراء. انا راه كندير كلشي في دقه البنات. كنكب هنا واحد شوية الزيت، عيني ميزاني في الزيت بالي البنات. انا هنا راني غنمرق مرة، غندير واحد النقيطه ديال هاد الطوماطي اللي خاطره، غير شوية باش تعطيني غير اللون ماشي شي حاجة بالي البنات. كناخذ هنا قزبر ومعدنوس والثومه اللي عندنا déjà واجدين بالزيت، كنخليهم معايا في الثلاجة الفوق. كناخذ انا هكا كنهبط هاد الزيت لبلاصتو باش يبقى قابط هاد القزبر. نتوما راه عندكم ميزانكم كديروا قياسكم البنات. هاد العطريه ديما كنوجدها كنخليها للحوت وداكشي بالي البنات. هنايا غنزيد عيني ميزاني واحد الكاس ديال الماء، نشوف غنزيد شي نص كويس اخر يعني اللي غطيب فيه. وكنخلي البوطه ناقصه، تخليو الطاجين يعني يطيب على خاطره. عندكم الزيتون، عندكم الحامض، الحارة، كيبقى الاختيار لكم البنات. داكشي تزين الفوق كيبقى الاختيار لكم. لاحظوا هنا حركنا، هو هذا عندنا طويجين. دابا غنقص البوطه وغندوز يطيب، وفاش يطيب ندوز مع خوتي. الحامض بغيتو، سمحوا لي، الحامض بغيتو تخليوه يطيب في الاول ولا حتى الاخر. انا الحامض نخليه حتى من يقرب يسالي الطاجين عاد نحطوه البنات هو والحاره بالي. هنا فاش يطيب ندوز مع خوتي. كبيدات طويجين عندنا الفرن حنا وجدناه، كل واحد وفين يطيبو، ولكن انا كيعجبني البنات الطاجين، غير سمحوا لي نطيبو في الطاجين. هنا راه زدت الحامض وزدت الحارة وشوية الزيتون، واختيار كيبقى لكم. واحد هنا وصلت وشكرا.